اليوم ما حدا يطلع من هالمطبخ قبل ما يخلص آخر حبة معمول. ماما، حسستيني داخلين نحارب مو نخبز. انتو متأكدين؟ بدي معمول تحكي فيه الحارة. ما عم صدق. كيف بدنا نبلش؟ يلا انطلقوا. Hello my beautiful people. اليوم عندنا very special Syrian traditional vibe. راح نحضر معمول، بس مو أي معمول، luxury homemade معمول experience. ماما طبعا هي CEO تبع المشروع. فوزية عملتنا محتوى؟ شو الله جابرني أنا؟ شو ليش ما سمعت كلام أمي وقت قالت لي يا بنتي هالعيلة بدها تتعبك؟ لا، والمعمول عند أم الفوز مو معمول، مشروع أعمار دولة. حطي سمنة كمان. حماتي أم الفوز، أنا بعرف شو عم ساوي. سميحة، أنا مختارة المعمول بالحارة. حاضر حماتي. لك إيه والله تعبت. شو عاملة؟ معمول للحارة كلها؟ شو بدي بهالشغلة؟ فوزي تعا ساعدني. شبكي سميحة، ليش عم تصرخي؟ لك ايه تعبت، تعالوا ساعدوني. لك أنا كنت أعمل 20 كيلو لحالي بدون مساعدة. كم كيلو تعبوكي لك سميحة؟ ايدي ما عم حس فيها. أنا صار عندي عضلات من الخبز. شدوا الهمة، لسه ما بلشنا. جوزي فوزي، لك هالعجينة بدها وقت. معلش اصبري سميحة. قطوا طحين بكل مكان. المهم اليوم رح فرجيكم كيف نعمل perfect dough، perfect filling و perfect aesthetic للعيد. هي شكلها مو حلو. حماتي أم الفوز، خليني أشتغل. حماتي أم الفوز عاملة حالها المدير العام، ولا فوزية مفكرة حالها influencer. وفوزي يا حبيبي، فوزي واقف بالنص مثل موظف استقبال بفندق. ماما معك حق، سميحة معك حق. والله إذا ضيف قال لي ما بحب التمر بضربه بالصينية. إذا شفتوني السنة الجاي عم ساعد بمعمول كمان، أعرفوا إنه عندي فقدان ذاكرة. سميحة حضري باقي الصواني. هي الصينية خلصت، اللي بعدها. ابعدي من طريق. Okay guys, moment of truth. Honestly, the texture amazing. Easy 9.7 out of 10. وأخيرا guys خلصنا تحضيرات المعمول. أنا تعبت نفسيا من التذوق. ولا تنسوا تشتركوا بقناتي.